السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. توجور معكم ليلى في بيت الأحلام. أختي العزيزة، مرحبا بك في قناتي، وإن شاء الله تستفادي مني طول سنة 2020. بيان سور توجور نعطيك طرق ووسائل لخلق السعادة في بيتك باش يولي بيتك هو بيت أحلامك. والسعادة أنت المسؤولة عنها، أنت المسؤولة عن السعادة اللي تكون في دارك. يتما تقدري تكوني حزينة كيما تقدري تكوني سعيدة، كل شيء بيدك ماشي في يد الغاشي. انا راني حابه نشجعك باش تغذي عقلك العقل. الانسان شوفوا كيما المعده، التنفس، هاد المعده، وكما تاكليش ما تغديش المعده تاعك ما تقدريش تعيشي. لو كان ما تغديش لي بومون تاعك بالاكسجين ما تقدريش تتنفسي. العقل تاعك سي لا ميم شوز، لازم تغديه، باه تغديه بالعلم بالقرايه. انا واش ننصحك يا لو كان تقراي 20 دقيقه في اليوم. اوكي، كيما حنا نقولوا باش تكوني مواكبه للعصر. كي كوني في جماعه مثلا يهضروا كالسوجي تقدري تكومونيكي مع هذيك الجماعه، تقدري تتحاوري، ما تكونيش كيما حنا نقولوا تالمون تقعدي في الدار تولي متخلفه ما عندك والو في راسك. انا كونتر المراه المتخلفه وكونتر المراه اللي تقعد في الدار حتى تولي هي من العادات السيئه تاعها اللي عايشتها في حياتها اليوميه تخلق هذا التخلف، العقليه تاعها تولي عيانه. ما اختي العزيزه، في بلاصه ما تقعدي تمنشري تشوفي فلان وتعسي فلان وتغيري وتحسدي من فلانه وتعسي فيهم وتعيشي حياه الناس، ولا تقعدي تكونيكتي هكاك بلا فايده، ما تستفادي والو، تزابي من حاجه لحاجه في التلفزيون ايتو. انا واش ننصحك يا اختي العزيزه؟ اقراي شوفي. القرايه على بالي تجيك واعره باش تبوكيني كل يوم وانت غير متعوده على ذلك، تجيك واعره في الاول. انا واش نديرو باش نحسنوا العادات تاعنا السيئه؟ نخلقوا عاده صحيه وجيده لازم نعودوا روحنا عليها. واش نديرو؟ يا لو كان ديري غابيل في التليفون، كما حنا نقولوا الوقت اللي لا بلوبار تاع لي فام الجيريان، نهضروا على المراه الجزائريه بالخصوص والمراه المغربيه عامه الماكيته في البيت، نقدروا نقولوا راكي الصباح ما على باليش ديري سبور، تخرجي تدخلي طيبي تغسلي تنشري تطوي ديريهم كامل، ديري الكاطو تقعدي مع راجلك، عندك واحد الوقت فراغ اللي يكون عاده في الاغلب يكون من 8 ل 9 تاع الليل، من 8 ل 10 تاع الليل، من 9 ل 10 تاع الليل. هذا الوقت قبل ما ترقدي خاصية لو كان 20 مينوت 20 مينوت برك، هذا ما كان 20 دقيقة، وقراي الكتابات اللي تحبيهم انت. انا هكذا ننصحك، حاجة اللي تحبيها توجور عندك لونفي باش تقرايها، ولا حاجه ما تحبيش هذاك الكتاب ما تقديش تقراي. الوغ وتوجور نوعي الكتب. كي تخرجي تشري شريه لو كان 3 كتب مختلفه، باه انت في الاول ما على بالكش شنو هو لو غو تاعك، ما كيش عارفه واش تقراي واش راكي حابه. مي كي تشري 3 تبداي مع الوقت تعرفي ما هو نوع الروايات ولا ما نوع القراءات اللي تحبي تقرايهم. اوكي. انا في الاول ننصحك باش تبداي بالروايات، قصه كيما حنا نقولوا شتي ما تشوفي فيلم في التلفزيون، تقراي روايه من الاول للاخر حتى. واللغه ما نهضروش على اللغه انتيا والرصيد اللغوي اللي عندك. يمكن عندك سمحوا لي عفوا، يمكن عندك رصيدك غير في اللغه العربيه، يمكن تحبي الفرنسي، يمكن تحبي الانجليزي، از يو لايك. اوكي. المهم تقفي روحك يا العزيزه. اوكي، رفدي كتاب وشديه واستفادي منه. كيما تستفاديش كاع تتعلمي كلمه جديده تقرايها ما تفهميهاش تحوسي في جوجل تعرفيها وشنو راكي تعلمتي كلمه، تتعلمي قصه، تتعلمي اي حاجه. المهم هاد العاده حسنه جدا ولازم لازم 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 تتعودي عليها وترجع مبدا من مبادئ اوكي في حياتك الخاصه. اوكي. وإلا استفدتي من هذا الفيديو بيان سور دعي لي دعاء بالخير. انا واش ننصحك انا هناك شريت هذا المخ والجهاز العصبي. علاش؟ خاطر شفت الداخل يهضر على الصداع وعلى الاعصاب ومنا وكيفاش تريحي اعصابك، والجهاز الثاني يهضر على الاجهزه الالكترونيه كيفاش تاثر على الاعصاب ومنا. قريته عجبني ما شاء الله. اني نقرا فيه تما مازال ما كملتوش هذا، بديت نقرا دوك نقول لكم السعر ما على باليش الا مكتوب السعر ولا لا. هاوليك السعر 20,000 اختي العزيزه، 20,000. ديري كلي فليكسيتيها ديري كي شغل كي تفليكسيها وتهضري معك شي وحده 5 مينوت خلاص. الوغ ديريها كلي فليكسيتيها تستفادي من الكتاب وتقرايها. اوكي.
هذا الكتاب الاول، المخ والجهاز العصبي. عندنا كتاب هذا شريته ما نقول لك 70 ما نقول لك 80 الف، دروس في المنازعات الاداريه. علاش تعرفوني انا نحب القانون ونحب القانون الاداري خاصه. الوغ شريته هذا كما حنا نقولوا اللي تحب هاد الفرع من الكتب تستفاد منها. عندنا مصطلحات اداره الموارد البشريه. علاش هذا ثاني رخيص ماشي غالي، والله اعلم يدير 20000 هاوليك 20000. هذا علاش لانه على بالكم يا ايتها الاخت الماكثه في البيت، على بالك بلي انا راني دايره تي اس اون جي اغاش عن بعد في الممارسات. تما هذا الكتاب يفيدني باش نتعلم مصطلحات اللي نقراهم بالعربيه نتعلمهم باللغه الفرنسيه تاع هاد لابرونش تاع جي اغاش. عندنا التسويق الدولي. انا نموت على حاجه واسمها التسويق، نضل نقرا. هذا صافا راني قريته شويه خير من اللي فاتوا. هذا ثاني هايل ما شاء الله في التسويق اللي يحب التسويق. وعندنا هادوما روايات سابقه، هادوما قريتهم ثاني، هادوما تاع جين شارلوت برونتي، وهذا برايد اند بريجوديس تاع جين اوستن. اوكي بون هذا مازال ما قريتوش، هذا في الحقيقه بابا طاهولي بصح والله ما قريته. The world is made of glass، هذا روايه ثاني. المهم اي نوع من الروايات اي نوع من الكتب تحبيه قرايه مهم، عودي روحك على هذه العاده الجيده. وربي يسترنا كامل ويستركم، ونتمنى تكونوا استفدتوا في قناتي ونصحتكم هي لو كان نصيحه صغيره باش نسقموا كامل العادات تاعنا. المهم لو بوت تاعنا عندنا هدف واحد في 2020، هو الهدف هو كيفاش تأسي بيت احلامك. اوكي ربي يعاوننا ويعاونكم، ابقاو على خير ودعونا دعوين خير.